رهف. نعم. بدي اسالك كذا عبارة، قولي لي رايك فيهم، قولي لي اه او لا، yes no yes no yes no yes no. okay جاهزة. اسرعهم رحيلا من يعطي وعدا بالبقاء، لانه بده يضل ما بيضل يوعدك يقول لك انا ضايل. مزبوط؟ صح، في منه، في منه كثير كثير. صح. الرحيل الصامت اجمل بكثير من الاستمرارية في العتاب. مع انتهاء طبعا، مع انه شوي بتحسي مرات انه بالرحيل الصامت ما بيكون في closure. يعني في طرف، في نهاية، في تساؤلات، بضل في أجوبة أو أسئلة لم تجاب، ولكن بيجي نهار، بيجي نهار لما المشاعر تبرد، بيجي نهار لما المشاعر تبرد، كل واحد رح ياخذ استحقاقه 100%. إذا أردت أن ترحل ارحل من حياة الأشخاص بأناقة، ولا تنزع حبك من قلوبهم ببشاعة، لأن المواقف تعيش بالذاكرة أكثر من الأسماء. أنت مع الرحيل ببشاعة حتى تنهي الطابق، ولا مع الرحيل بأناقة؟ أنا بحب الرحيل بأناقة. وأنا كمان. أنا بحب يضل الاحترام موجود. وأنا كمان. بحب يضل السلام موجود. صح. وبحب تضل الذكريات الحلوة طاغية. يعني ما في نصيب مع هذا الشخص، ولكن أنا مش بالضرورة أني أحكي عنه بالعاطل، أو أنا بيوم حبيته فخلص خليني أحترم شعوري تجاهه حتى لو اختفى. Exactly. طيب شوفي يا رهف صوالحة هذا الإشي، وشو قولي لنا إذا مر معاكي. شعور مؤلم أن توهم أحداً برحيلك، يعني أنت توهمه أنك أنت راحل، فتراقبه من بعيد فتراه بخير ولم يشتكي الفقد، فتقرر الرحيل ليبقى بخير أكثر. طبعاً. توهميه أنك رايحة وتشوفي أنه يتساوى غيابك مع حضورك. هو هذا الامتحان الحقيقي. يعني مرات يمكن هي، شوفي، مش كل الناس بهذا الدهاء، يعني أنا بعتقد في بعض النساء بيكونوا بهذا الدهاء اللي هو إنه أنا بدي أوهمه برحيلي، أشوف شو بيصير معه، أشوف شو بيصير معه. في مرات بيكون في، هو مش وهم بالرحيل، بيكون في تحدي، بيكون في امتحان. بتبين حقيقة مشاعرك. okay. يعني أنت المفروض بتحبني وأنت عامل الوعود اللي حكينا عنها وا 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 وا. طب صارت مشكلة، صار تحدي، أنا انضغطت وحسيت إني بدي أطلع من هاي العلاقة، أنت شو عملت؟ أنت شو عملت؟ فتحت الباب وانتقلت على العلاقة اللي بعدها. صح. طيب رهف صوالحة، إذا كنت تريدين أن تخسري أحدهم فقط أحبيه كثيرا، هذا يكفي. والله أنا بسمع هاي الجملة كثير، بس أنا ضد. أنا مؤمنة إنه لا يا جماعة، الغلط فيهم، أنت الشخص الصح بيقدر حبك، مش أنت تخليني على معركة، ما الدنيا كلها معارك، حتى بالحب بدنا نلعب ألعاب عشان ما أبين له إني أنا بحبه كثير وما أهتم فيه كثير عشان يضل كثير. صح. لا هاي كلها شغلات.